اخواني اخواتي، السلام الله عليكم ورحمة الله. اخواني المتتبعين قناة ايموبيلي التازي، في واحد العرض جديد من مدينة حد السوالم ديال منزل اللي كيتباع في ال centre ديال مدينة حد السوالم. بسم الله، توكلنا على الله. عندنا مكازا كيف ما كتشوفوا معنا، هذه هي المكازا تبارك الله متسعه. L'immeuble R+2. نطلعوا نشوفوا السده ديال المكازا. هذه هي السده ديال المكازا تبارك الله، اللهم بارك. منزل ممتاز جا في ال centre ديال مدينة حد السوالم. هذه هي المكازا. عندها les terrasses ديالها تبارك الله كيف ما كتشوفوا معنا. La finition ممتاز. كندخلوا المنزل. هذه هي الدخلة ديال l'immeuble. الدروج كيف ما كتشوفوا معنا مخدومين بالرخام والجليج، اللهم بارك. Meuble ممتاز. ندخلوا للطبق الاول، هو premier étage. كيف ما كتشوفوا معنا البيبان، الباب ديال الدخلة ممتاز. الحمام اللي جا على الدخلة ديال الشقة حمام الرئيسي. خدمة متقونه اللهم بارك. هذا هو الطبق الاول، premier étage. L'immeuble R+2. جوج ديال البانكوات. عندنا بلاكار في الغرفة الأولى، وعندنا بلاكار في الغرفة الثانية، وجوج ديال البانكوات. منزل ممتاز. La finition كيف ما كتشوفوا معنا ما شاء الله، اللهم بارك. هذا هو البالكو. عندنا الصالون بالتريه ديالو اللهم بارك. هذا هو الصالون. كنخرجوا في la cuisine. La cuisine اللي جات قريبه من la cour بالبلاكارات ديالها كيف ما كتشوفوا معنا. خدمة نقية اللهم بارك. هذه هي la cuisine، ومن la cuisine كنخرجوا la cour. هذا هو la cour، الطبقة الاولى. الطبقة الاولى هي هذه اللي صورنا لكم ما شاء الله اللهم بارك. البيبان ديال العود كيف ما كتشوفوا معنا، finition ممتاز. نطلعوا للطبق الثاني على بركة الله. الدريجات من 90 كيف ما كتشوفوا معنا مخدومين بالرخام والجليج، مريحين تبارك الله. هذه هي الطبقة الثانية، نفس la finition. هذه هي الطبقة الثانية، جوج غرف وصالون، جوج ديال les placards، حمام، الكويزينه équipée ما شاء الله اللهم بارك. جوج ديال الغرف، صالون، جوج بانكوات. هذا هو البانكو. هذه هي البرطمه ديال الطابق الثاني. La finition ممتاز. ما شاء الله، اللهم بارك. ال meuble اللي جبنا لكم اليوم R plus 2، المساحة ديال 100 متر مربع، الثمن ديالو راه مناسب بالنسبة لهاد la finition. هذا الثمن ديالو راه مناسب، 195 مليون وقابل للتفاوض. الوريقات ديالو راه titrées، ما كتسالو لا كريدي لا حتى شي حاجة، الحمد لله. اللي شاف الفيديو ديال هذا المنزل هذا يتواصل معنا، مرحبا به. النمرة اللي على الشاشة 06 62 59 67 33، 06 00 70 80 81. قناة ايموبيلي التازي، ديما الجديد من مدينة حد السوالم. السلام عليكم ورحمة الله، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.